اول ما بديت ال dropshipping ناس تخيلها سهله، اما الحقيقة عملت خمسة اغلاط كلفوني برشا فلوس وبرشا وقت، واليوم باش نحكيهم لك باش انت ما تعاودهمش، وهكاك ان شاء الله نكون ربحتك شوية وقت وفلوس هاني انا ضيعتهم في بلاصتك. عسلامة، معكم سيد بن يوسف، تونسي نسكن في كندا. تواجدي لنا تعلمت برشا حاجات من عند برشا كوتشوات، وتجاربي هذيا طبقتها على ال marché التونسي وباش نوريها لكم في القناة هذيا. alors كان عجبك ال contenu هذايا اعمل subscribe ونبداو الفيديو. واول غلطه كانت اني نختار اي produit juste عجبني في السوق. واش معناها عجبني؟ معناها عجبني لروحي انا ك client باش نستعملوا ال produit هذاك، واللي هي غلطه برشا الحكاية هذه. واول produit عجبني واستعملته كان trépied. كنت مغروم برشا بالتصوير وكنت نخرج برشا بلايص انا واصحابي، وكانت الحاجة اللي تستهواني اني نصور بتليفوني ياسر. وقتها حاجة كانت مقلقتني برشا اللي ديما نحب نعمل تصاور en groupe مع الجماعة الكل، اما كانت ما تلقاش عباد باش تصورك. نعرفوها المعضلة انت تلوج على شكون باش يصوركم، ولا يخرج واحد من ال groupe باش يصور ال groupe، وهذيك كانت قلقني على الاخر. قلت كان نلقى فما trépied كيما اللي نشوفها عند les photographes اللي يصوروا في العروسات، اما ما تكونش لل PC، تكون للتليفون. هكاك العباد الكل تولي بتليفوناتها وبال trépied نتاعها تصور روحها كيف اللي تحب، ما تبقاش تلوج في شكون ولا واحد من ال groupe باش يخرج باش يصورنا. معناها لهنا ركزت على روحي انا، ما ركزتش على ال marché شنيا طالب. قلت OK، كان انا عندي الحكاية هذه في مخي، نتصور فما عباد اخرين عندهم نفس المشكلة ولا عندهم نفس ال désir، الرغبة هذيك، يحبوا يعملوا الحاجة اللي نحب نعملها انا. ومن trépied هذيك الغرام بدا يكبر، وبديت عاد نحلم باني نعمل brand نتاع matériel تصوير، وبدا الشيء يكبر معايا. هيك هو من غاديك بديت نخمم شنيا ال marque نسميها، شنيا الحاجات اللي باش نبيعهم في تونس، منين باش نجيب السلعة باش نستوردها، وليت نلوج في les fournisseurs من الصين، وكيفاش باش نجيب لتونس، وقداش تكلف لي conteneur. حاسيلو دخلت في دعازق ما هي هي. ومن بعد نتصدم بال compétition اللي نلقاها. قول قايل شكون اللي شفته في تونس قاعد يخدم على matériel تصوير sponsorisé ولا يبيع فيه en ligne؟ قلت انا في مخي حتى حد، اما نلقى اللي فما برشا ماركات كبار وراس مال نتاعها كبير على الاخر. تجيب لي caméra professionnelle الوحدة فيهم ب5 و10 ملايين، تجيب لي des trépieds تلقاهم تيتانيوم وحكايات قوية برشا عليا. ونلقى اللي اي عبد يخمم في حاجة نتاع تصوير راهو يمشي لك البراندات هذوكما ولا البوتيكات المعروفين في تونس هذوكما، مش باش يشري الحاجات هذيا en ligne. alors كي مشيت les trépieds شوية احلامي كبرت، اما réellement طلعت استراتيجية غلطه. وعلاش غلطه؟ خاطر كي خممت في ال trépied ممكن ال trépied مشيت في الوقت هذاك، اما كي حبيت نتوسع في ال niche هذيك spécifiquement نلقى لي شيء اللي فيها الكل غالي عليا ومش مطلوب برشا، والعباد كي تشريه تمشي direct ل boutique professionnelle ولا spécialisée في الحاجة هذيك، ما تشريش en ligne. وكي جربت برشا حاجات عندهم علاقة بال trépied هذيك ما عادش مشى لي حتى شيء، لين شفت برودويات اخرين ماشيين، قلت برا نجرب الحاجة الماشيه، علاش نكبش كان في ال trépied والحاجات اللي تشبه لها. وجربت حاجات اخرين و effectivement شنو صار؟ خطفوا لي. يا اخي جاتني الفكره، قلت علاش نحصر في روحي في domaine معين وانا نجم نخدم على produits gagnants في كل niche؟ وهذاك كان ال plan تاعي وقتها، ومشيت فيه وبديت لوج على produits gagnants في كل niche تخلق، لوج على البرودويات اللي قاعدة تتباع في الانترنت، ومهما كانت ال niche نتاعها لوج عليها في السوق، نجيب ال produit هذاك ونبيعه. والحكاية هذيا جربتها وطرشقت ومشيت على الاخر، وليت بلي كنت نخدم على produit برك ناجح وكل produit اخر نجربه في نفس ال niche ما يمشيليش. وليت نلقى روحي نجرب في produit gagnant في ال niche هذه و produit gagnant في ال niche هذه وهذه، وكثرة les produits gagnants اللي عندي ولو كلهم يتباعوا فرد وقت. وهذا كله علاش؟ خاطر ما حصرتش روحي في niche واحده. alors نصيحتي ليك في ال point هذيا انك ما تبنيش المتجر نتاعك ولا ال business نتاعك على احساسك ومشاعرك تجاه produit معين ولا niche معينه، خاطر juste تعجبك ولا تشيخ عليها ولا تحس روحك فيها. alors يلزمك تبني المتجر نتاعك وال business نتاعك basé على ال facts، ال marché شنيا قاعد يشري، شنيا يحب ال marché، شنو هما الحاجات اللي خارجين في الوقت هذا، وهذيا تخليك تبيع وتبيع برشا. واللي عدينا للغلطه الثانيه، اني ما كانش عندي الصبر، كنت فيسع فيسع نبدل وننقز من produit ل produit من غير ما نعطيه حقه. كنت كل produit نتستيه نلانسي ال campagne نتاعي ونبدا نعس عليه في النهار الاول بدقيقة ودرج، نغزر لهم هذوك فلوس قاعدين يتحرقوا ومش قاعدين يجيبوا لي في rendement نتاعهم. هكا تجي الليلة نتاع ال produit هذاك عدى نهير من زمان وما جابليش résultat، نغزر له كان حطيت 10 دولار نغزر لها 30 دينار خسرت، مشيت حرام بخرت. alors نلقى روحي كل produit ما نعطيهش اكثر من 24 ساعه، تك ونسكره ونتعدى للي بعده. كنت في مخي ديما نحب كان حطيت 10 دولارات اليوم يلزم من اليوم ترجع لي حقها، ولا ال produit هذاك راهو ماهوش rentable ويلزمني نوقف عليه في اقصر وقت ممكن، يعني يلزم الرباح يجيني من النهار الاول، sinon راهو produit ما عجبنيش. والحاجة اللي دخلتني بعضي وقتها اللي انا produit نجربه نحطه كالنهار هذاك يصرف ك 10 دولارات ما يجيبليش résultat نوقفه، اما نلقى في باجات اخرين مازالت تخدم عليه. عليه، ونلقاهم بالجمعة وجمعتين وشهر هما يخدموا على نفس ال produit اللي انا تستيته وما مشاليش. شنو هي الحكايه؟ وغاديك وين عرفت السر. الحكاية ماهيش في المنتوج، اما الحكاية في الصبر. alors يلزمك تعطيه وقته ال produit هذاك وتصبر عليه لين الفيسبوك يعرف شكون هم الكليونات اللي مهتمين بال produit هذاك. ومن l'expérience هذيك وليت كل produit minimum يلزم تعدى عليه 48 ساعه. البرة في امريكا والبرة ديما كي تجرب produit يقول لك 3 ايام ما تتلفتلوش، بعد 3 ايام ارجع له وشوف ايش صار فيه وما صارش. اما في تونس، puisque ال CPM رخيص، معناها ب 10 دولارات تلقى ال publication تاعك وصلت في ال moyenne 10,000 عبد. البرة مثلا تلقى روحك كي تصرف 100 دولار في النهار باش تخلط لك 3000 4000 عبد، معناها presque قد اللي تخلط له publication اللي البرة في 3 ايام كان تصرف عليها 100 دولار في النهار. alors اللي نستنتجوه من الحاجة هذه انه الفيسبوك بعد ما يكمل النهار الاول يلم suffisamment data اللي يبني عليها في النهار الثاني، والنهار الثاني وقتها تقيمه وتشوف est-ce que ال produit نتاعك تحسن، كان جاب résultat طايحة في النهار الاول، est-ce que في النهار الثاني جو باهي ولا لا. وكان حتى في النهار الثاني باقي catastrophique ال résultat اللي جابها، وقتها توقف عليه وانت متهني انك عطيته حقه. وغادي ولا ال plan تاعي اني كل produit باش نتستيه ما نتلفتلوش في النهار الاول جملة ونتعدى للنهار الثاني في الليل ونشوف ال produit شعمل وما عملش. معناها ديما نلانسي ال campagne نتاعي نص الليل، متعدى نهارين، في الليلة نتاع النهار الثاني نمشي نتفقد شعملت ال campagne هذيك، est-ce que profitable، est-ce que لا، est-ce que ال résultat تحسنت par rapport من النهار الاول للنهار الثاني، باش نجم نعطيه chance للنهار الثالث ولا نسكروا جملة ونتعدى للي بعده. وبال expérience قلت بالك شي ساعات برودويات ما مشاتش نهارين تنجم في النهار الثالث تمشي. par expérience راهي لا، معناها كان ما مشالكش نهارين راهو النهار الثالث ماهوش باش يمشي، زي تعطي فيه في chance في النهار الثالث. اما كان ما مشالكش في النهار الاول راهو pourcentage كبيرة يجم يمشي في النهار الثاني. معناها النهار الثاني obligatoire، اما النهار الثالث ما تعطيه ال chance جملة كانوا ما مشاش في النهارين الاولانيين جمله. اما وقتاش تعطيه ال chance في النهار الثالث؟ كان جي وقت اللي هكا يعطيك performance خير بشوية في النهار الثاني par rapport الاولاني. وهكاكا ملي بديت في الاستراتيجية هذيا ديما كل produit نعطيه حقه، ولا produit جربته ونكون شاكك انه مثلا ما عطيتوش حقه في sponsoring، ما خليتوش suffisamment وقت باش يلم ال data، ولا حتى شيء من الحاجات هذه كل. واللي عدينا للغلطه الثالثة اللي هي اني نحط marge طايح على الاخر ولا نتبع les concurrents قداش قاعدين يمارجيو ال produit نتاعهم. كنت البرودويت اللي نخدمهم ديما نحط marge باهي، ال marge اللي يساعدني حسب المصاريف نتاعي وكل شيء. وبعدين نشوف في ال marché قاعدين يهبطوا في نفس ال produit باسوام catastrophiques طايحة على الاخر par rapport السوم اللي قاعد بها انا. يا اخي قلت لروحي مادام العباد قاعدة تبيع بالاسوام هذيك ومازالوا قاعدين يخدموا ولا قاعدين يعملوا في ربح، باز ما هم قاعدين يخسروا وما في بالهم زعما. يا إيه نبدا نطيح في السوم تاعي كيما قاعدين يطيحوا هما وبالاسوام اللي يبيعوا بها هما. يا اخي بالوقت اكتشفت اللي الحكاية هذيك غالطه و catastrophique. كنت اعطيني نبيع وكهو، اعطيني نشوف des commandes قاعدة تخرج كل يوم وما يهمنيش اخر الشهر ولا اخر الجمعة باش ندخل مربوح ولا الكل باش يمشي مصاريف. كنت في مخي عبارة battle بيني وبين les concurrents هذوكما، وشكون باش يربح وشكون يعمل اكثر كوموندات وشكون يجبد الكليونات لروحه. لين تعدى شهر واثنين وانا نتستنى في المرابيح ونلقى ما فماش مربوح جمله، راس المال كيما هو، لا هو قاعد يزيد لا يتحسن لا يقدم. يا اخي قلت خلينا نعمل حساباتي تراه ونشوف الشهر اللي يتعدى على الاقل شنيا صرفت بالبي والتي وشنيا دخلت. يا اخي نلقى روحي بالمصاريف نتاع ال retour، les commandes annulées، l'emballage، sponsoring. ما تنساش اللي راك تصرفوا على les commandes اللي باش يوصلوا و les commandes اللي annulées وما وصلوش. المصاريف هذه الكل نلقى روحي خرجت صابون نظيف. مش معناها صابون نظيف، معناها ندخل 50 مليون ثم 50 مليون صرفوا، معناها zéro مربوح بعد التعب وشقا هذاك الكل. يا اخي لقيت équation اللي تخليني من الاخر نعرف قداش يلزم نسعر ال produit نتاعي باش ما نخرجش خاسر. اما l'objectif مش ما نخرجش خاسر، يلزم نخرج رابح. وتوا باش نعطيكم exemple و équation تبعها ومن الاخر راه باش تخرجك ديما رابح و jamais باش تخرج خاسر، حتى كان les concurrents طايحين في السوم على الاخر وانت تتبع فيهم. وعلاش؟ خاطرك تعرف les charges نتاعك وتعرف قداش السوم ال minimum اللي لازمك تبيع بيه باش ما تخرجش خاسر. واني تو باش نعطيك l'équation وانت تبعها وطبقها على les produits الكل. باهي، ناخذ exemple نتاع produit X، السوم نتاعو في ال gros ب 20 دينار. كما نعرفوا ال moyenne نتاع livraison في تونس ب 7 دينارات، وال moyenne نتاع sponsoring لكل commande في ال moyenne 1.5 دولار، يجم يطلع يجم يهبط، اما كي تحسب le moyenne. moyenne نتاعك باش تلقاه دولار ونص. واحسن calcul انك تضرب الدولار ونص هذيك fois 2، معناها نحطوا لهنا حكاية 8 دينارات باش تتحط على ال ads على كل بيع، ونزيدوا عليهم 2 دينارات لل service de confirmation، quel que soit كانك تخلص في شكون باش يكونفيرمي لك ولا تخدم فيها مع société ولا وحدك. فما مصاريف نتاع التليفون، مصاريف نتاع العبد هذاك، قولوا نحطوا لها 2 دينارات، ونزيدوها 2 دينارات اخرين لك ال emballage، ال scotch، التغليف والحكايات هذيك الكل. ولهنا تطلع لنا الحسبة 39 دينار. ولهنا نعطيك pourcentage تاع bénéfice، يلزم عندك 20% minimum. معناها كان باش تحطوا 39 دينار هذيك نزيدوها 20% باش تطلع قداش؟ عندنا 50 دينار في المتوسط سوم اللي يلزمنا نبيعوا به، معناها باش ندخلوا 10 دينارات على كل بيعه ب 50 دينار اللي هي 20%. وهذاك كان ال plan تاعي و l'équation اللي من وقتها ما عادش بعت وما عادش سعرت حتى produit كان بها، وال résultat من وقتها jamais خسرت في حتى produit. من الاخر نعرف اللي ال produit كان ما مشاش راني باش نوقفوا بعد نهارين maximum، وكان مشى راهو l'équation والسوم تاعو يلزم يكون متسعر هكاكا. كان مشى ولا ما مشاش السوم يلزم يكون هكاكا. مانيش باش نتبع حتى concurrent، مانيش باش نتبع حتى fournisseur قاعد يبيع برخيص، خاطر كان هو بيع برخيص انا عندي مخ ونعرف حساباتي، ما نجمش نمشي نبيع بيه بالسوم اللي يبيع به هو juste خاطر هو مطيح في السوم وهو قاعد خاسر وانا نمشي نخسر معاه. ما نبيعوش ال produit ولا نجم نحطه في pack وهكاك نخرج من ال concurrence مع العبد ولا الشركة ولا اللي هو اللي قاعد يبيع سوم رخيص ونربح ال client. واللي عدينا للغلطه الرابعه، انه ما كنتش نتستي بالسرعة الكافيه. كنت كل ما يخطف لي produit c'est bon نبقى نخدم فيه ونعدي بالاجرة وانا واحل كان معك ال produit هذاك، لاني نتستي لاني نجرب في حتى produit اخرين، ندخل في الفلوس ماك ال produit هذاك ومتكي التالي، لا قاعد نعمل في des recherches اخرين لا des créatives اخرين لا حتى شيء، او produit ماشي وجوي tranquille. اما produit برك ما تنجمش تسكالي وما تنجمش تعمل به les chiffres اللي تحب عليهم الكل. تلقى روحك ديما هاو 5 10 15 commandes في النهار ماكش باش تفوت. alors شنو تعمل؟ حبيت نقوي في المبيعات نتاعي، حبيت نخلط 40 50 commandes في النهار وانا مازلت في البدايات وقتها. اما c'est bon تعديت période نتاع اني stable، stabilité قاعدة تجيب لي في 10 و 15 commandes كل يوم ويلزم نتعدى ل palier اخرى. يا اخي شنو مشيت عملت؟ كنت حاطط وقتها 15 ولا 20 دولار على كل produit، direct ضربت ال budget هذاك fois 3 وقلت خلينا نشوفها كيفاش تسكالي ونستنى في الفلوس باش تهبط بطاطا. ونقصت من اني نصرف في 20 لاني نصرف في 60 دولار direct في نهار وليلة هكاكا. قنفلت ال budget وبقيت نستنى في ال résultat. والحكاية هذيا وقفت لي ال projet نتاعي جمله، خلطت ال coût par résultat 5 دولارات و même اتعس من ال coût اللي كانت برشا، اللي كانت تجيب لي في 15 commandes ولات même اقل. من وقتها قلت c'est bon يلزمني ما عادش نعمل على produit واحد ويكون عندي plusieurs produits ونتستي régulièrement باش نلقى les produits gagnants وما نبقاش معمل على واحد برك. وال résultat كانت ولا عندي plusieurs produits كلهم يخدموا مع بعضهم فرد وقت، ووقتها وصلت بالرسمي des chiffres طيارة على الاخر من domaine هذايا كي وليت نخدم على plusieurs produits في نفس الوقت. واللي عدينا للغلطه الخامسة واللي كانت combinaison بين غلطتين مش غلطه واحده، واللي هما شنو؟ الحاجة الاولى اني بقيت نخدم وحدي لمدة طويلة ياسر، واللي هي باش تبطئ على الاخر في السرعة نتاع انك تقدم لقدام وتقوي في ال business تاعك. والغلطة الثانية في نفس الغلطة اني وقت اللي جبت شكون يخدم معايا ما تستيتوش بالقدا وكان عبد ماهوش ثقه. قعدت نخدم المدة طويلة وحدي ومعمل على روحي في كل شيء، في ال livraison، في جيبان السلعه، في ال confirmation، في التغليف، في الحاجات هذوك الكل اللي تعرفوهم. وبقيت ندز ندز قداش باش نوصل. بديت نحب نرتاح من كل الحاجات اللي نعمل فيهم ونعرف اللي ما فيهم حتى valeur، من الحاجات كيما التغليف، كيما طلبين الكليونات باش تكونفيرمي معاهم السلعه، كيما جيبان السلعة من عند les fournisseurs والحكايات هذيك الكل. اما المشكلة اللي عرضتني اللي انا بيدي ما عنديش العقلية نتاع اني نخدم عباد تحتي. انا بيدي كنت ترى نشوف في روحي خدام مازلت، لين قلت نتشجع ونمشي نهبط في الجروبات وخلي ترسي اللي ترسي. مشيت هبطت publication قلت شكون يخدم معايا في les tâches كذا وكذا، وبرشا عباد كلموني. واول شخص هكايا خممت انه يجم يكون عنده expérience في ال domaine ويجم يعاوني خدمته معايا وبديت، والحكاية ما مشاتش كيما توقعت جمله. الشخص هذاك دخل لي خدمتي في حيط، ما جاوبنيش على الكليونات، سلعه ما تتبعثش في وقتها، حاسيلو كلات بعضها ما نحكيكمش. ومن المرة هذيك c'est bon قلت نعمل لروحي ويلزم العبد اللي نجيبه يخدم معايا يا agence قيمها كان بال résultat اللي يجيبها لي، يا عبد نعرفه وثيقة من الاخر. وكيف مشيت بال plan هذايا ولات الخدمة ديما ماشيه، نخدم مع des agences خدمتهم تمشي خدمتي تمشي، هما déjà ما يحاسبوك كان بال. بال résultat، و surtout اللي des agences ما يخلصهم العبد كان كي يجيبوا لك ال résultat. معناها كيما ال programme تاع انك كان وصلت السلعة نتاعك لل clientات وجوها باهي راهم هما يخلصوا، كان ما وصلتش راهم هما ما يخلصوش. والحاجة هذه بالذات تخلي les agences هذوك مطالبين انهم يعطيوك احسن service، خاطر اول حاجة هما مش باش يخلصوا كان باش يعطيوك service خايب، وثاني حاجة انت كي باش يعطيوك service باهي باش تجيب لهم عباد اخرين، وهكاك ال business تاعهم باش يكبر. وكان ال service اللي يعطيوه لك هكاك وبرا، انت بيدك تجبد روحك، وهكاك خدمتهم تطيح جمله. والاستراتيجيه هذه لقيتها طيارة على الاخر، surtout كي انا بعيد نسكن في كندا وال business تاعي يمشي في تونس، ولا اي عبد يخدم وما عندوش وقت باش يتلهي بالخدامه ويتلهي بيهم شنو يعملوا ما يعملوش، ويبقى عينه عليهم في كل حاجة يعملوها. خاطر كان ما تعملش هكاك راهو خدمتك تاكل بعضها. اما كان agence تخدم لك فيها الحكاية هذه، و agence تبدا professionnelle وعندهم résultat قاعدين يخدموا عليها، راهو خدمتك تمشي مريقله وانت مطمئن. وكان تحب فيديو فيه اكثر détails على قديش يلزمك فلوس وكيفاش تبدا بالتفصيل، تلقاني ماركيتهولك الفيديو لهنا ولا في ال description تحت الفيديو. Alors ادخل تفرج فيه واعمل subscribe لل chaîne هذيا، ونتلاقاو في الفيديو الجاي.